أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. سبحان الله. والسماء رفعها ووضع الميزان. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. علمه البيان. سبحان الله. سبحان الله. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر سبحان الله. ما شاء الله. والسماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. علم القرآن خلق الإنسان. علمه البيان.
الشمس والقمر بحسبان سبحان الله والنجم والشجر يسجدان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان سبحان الله وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان صدق الله العظيم.